هبطهم حاجتي به. تصوير. تنجمش تحط لوطه؟ مش عندك التصوير الاخرى الكبيرة وين؟ هاي. لازم قد ودخلهم من فوق. هذيك شنو هي هذيك؟ سلسلة. احنا تو نعمل تاع الشركة نتاعي شنو قاعدة نعمل، شنو نزيدها، شنو وبعد نطيبها وبعد نركبها. فهمت كيفاش؟ تكمل لي انت كعبات هكا كيما بعد هكا bombé. كيفاش تخدم؟ خلي هكاك، اعمل ثلاثة منها ثلاثة منها مثلا. خلي انيسة تجي تصورها لي. مدام انيسة فيديو فيديو ولا صور؟ لا انت فيديو شد برك positionner. شوف الدورة هذه تتحط لنا. لا اي مثلا منها انت تشوف عندنا position. ياسر طويلة كده ولا ما؟ ها؟ قدها ما نجمتش نقدها قدها. مش تجي ياسر طويلة ولا normal؟ شنو هي تسمى؟ مش تجي ياسر طويلة ولا شنو تجي هنا كي تحب تجي تحبها هي هذيا هي bombée donc هكا aplatie هي. فرح تو انت خليها تو في الدار نعملوا المونتاج. même pas عندنا بلاصة فين نحطوها. يعني dans ce sens plat ومن partie اخرى bombée. sens bombé. نعرفش كيفاش هو محليها عملتها. صور كل شيء. المونتاج هذاك شنو؟ نزيدو موديل اخر. موديل البرتقال انت ما عرفتوش. هي كانت راه كيفاش هذيك يلزم تتقسم منها طرايف تتزايد مع طرايف كعبه diamant. petite lamelle وانت تصور باش تقعد شوية نتاع جرب petite lamelle. طرايف lamelle ظريفة ترانشي هاي يمشي خلينا نقد. المشكلة ما عندناش حاجة باش نحطوا فيها، راهو على ذاك انا قلت. كانت تظهر فيها اللي قاعدة لهم قدام. ما شو عملت؟ طيب فص راح فص وحط لهنا فص. اعطيني cutter. علاش مد كيك ال cutter؟ علاش خرجت برشا؟ انيسة خرجته كيك يعمل خمسة. صورته صحيح. شفت عملنا المونتاج هذاك. شنو هو اللوحة هذه؟ ورد pratique انيسة. مشينا ليه على اللي بالفص. قدامنا.